السلام عليكم احبابي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتبعوا معايا السلسله ديال السكر البديل. اليوم غادي نقدم لكم واحد جوج انواع ديال بديل السكر الابيض. عندنا هاد النوعيه ديال التمر اللي هو كيجي هكا قاصح، وكتعطينا هاد السكر اللي هو كيجي ناجح 100%. وعندي النوع الثاني اللي هو السكر التمر اللي تيكون شويه غامق، ما تيكونش قاصح بزاف، كيعطينا سوبوزون السكر البني. ولكني صدقوني النتيجه ديال هذا عجبتني مبهره اكثر من هذا. هذا كيجي زوين، ما فيهش لي شيت، هذا كيجيو فيه لي شيت، هذا ما جاوش فيه لي شيت بتاتا، وعجبتني الخدمه فيه. كما سبق لي وقدمت معكم بزاف ديال الوصفات، وباقي ان شاء الله الوصفات فيه بزاف نزولا عند المتتبعين، وبزاف اللي عجبتهم هاد السلسله. يعني ماشي غير مرض السكري قالوا لي، قال حتى الناس اللي كيتبعوا حميه ما تياخذوش السكر الابيض وتاهم هاد الوصفات. وشكرا لكم بزاف على التتبع والافاده، وهذا هو المبتغى في هذه القناه، ان الناس يستافدوا ويطبقوا هذه الوصفات وتكون معاهم ناجحه 100%. يلا ندوزوا لتحضير هذا السكر، لانه سهل بزاف وفي متناول الجميع، واكثر من هذا الشيء انه تيطلع رخيص. لان مشيت شفتو انا كيتباع ب 70 درهم الكيلو، في الدار غادي يطلع لك ب 20 درهم الكيلو يعني. وعرفتي شنو كتصايبي. كنتمنى لكم التوفيق وصحه جيده ان شاء الله، ولا لا يمرض حتى شي واحد يا رب العالمين. وشكرا لكم. السلام عليكم. عندي واحد الكميه ديال التمر ما بين كيلو ونص كيلو على حسب الامكانيات اللي بغيتو ديروا. التمر تيكون ديك النوعيه اللي تتكون قاصحه، وتيكون حتى الثمن ديالو الصراحه مناسب، وكيعطينا نتيجه زوينه. غادي نجيب واحد الشيفونه، وغادي نمسحو من الغبره، نمسحو مزيان كما تنعرفوا. ما تيكون عند العطار ضروري تكون الغبره. انا غادي نمسحو مزيان لاحتساب النظافه، نبقى متبعه كنمسحو مزيان. ملي غادي تمسح ليا هكذايا غنبدا نقي فيه. غنجيب واحد طاوه ولا شي حاجه اللي غندخلها للفران، غنبدا نقي فيه، نحيدو داك العظم ديالو ندخلالو. ولكن الا شفتو معايا راه شويه قاصح، ولكن هذا هو النوعيه اللي غتخرج لنا داك السكر اللي حنا كنقلبوا عليه. غنبقى متبعه وحده بوحده، ما تكونش شي وحده مسوسه ولا شي حاجه، المهم باش يكون داكشي كلشي نقي. انا ما بغيتش نستعمل الموس، لان الموس تيكون ماضي وهو قاصح. تحسب عن الحمايه على يدي، انا بديت نتبعها بشويه هكا نقي في يدي. غادي نبقى مستمره هكذا نقي، نحيدو العلفه، نحيدو داك الشابو حتى كنكمل ديك الكونتيتي اللي عندي كامله. يبقاو لي غير التميرات اللي نقيين اللي ما فيهم لا سوسه لا حتى شي حاجه. ملي كملت التمر لهاد الهيئه هذه كما كتشوفوا، دابا غادي نخشيه في الفران تيكون سخون مزيان. غادي نخشي هاد التمر ونطفي عليه. بالنسبه للمدن اللي ما فيهمش الشمس، بالنسبه للمدن اللي فيهم الشمس كيتسرح هكا في الشمس نهار كامل، يومين 3 ايام صافي كيرجع قاصح، ديك الساعه كيتطحن. دابا غنديروه في الفران ان شاء الله، وندير معكم المراحل المقبله. التمر بعد ما نشف كيولي قاصح على الطريقه هذه. الصراحه اللي بغى يعجل من سميتو التنشيف ديالو كما درت انا، درتو في نهار واحد.
درت الفران كان تسخن مزيان وخشيته فيه تبرد كاريمون الفران، عاود خرجته، عاود ثاني سخنت الفران، عاود دخلته 3 المرات صافي وصل ليا لهذا المستوى اللي بغيت، لانه ولا يابس مزيان ولا قاصح بزاف. اللي بغى ياخذوا يديروا في 3 ايام ماشي مشكل. فين ما تسخني الفران طيبي مثلا خبز او شي حاجه تعاود تخشيه، غير هو الشرط الوحيد ما يخرجش هو يسخن، خص الفران يكون حتى كيبرد عليه كيرجع عليه داك الصاد بحال الشمس. بالمناسبه قبيله قلت لكم المدن اللي يكونوا سخان، المدن اللي يكونوا سخان كنقول بمعنى ديال السخونيه كتوصل 44 دوغري هكاك في الشمس راه دغيا ينشف. ما المدن اللي الساحليه ما ينشفش فيها لان كاين الرطوبه ديال البحر غادي يضيع منا. الطريقه ديال الفران كتبقى هي الطريقه الامنه. دابا غادي ندوز نطحنو معاكم. غادي ناخذ واحد الاله ديال الطحن، من الاحسن تكون ديال العطريه، هاد الصغار ديال القهوه، وغادي نطحن. انا عندي كميه قليله، الا كانت كميه كبيره كنديوها للطحان. دوك اللي كيطحنوا العطريه كيطحننا بالزربه. ها هو ان شاء الله دابا نقدموا فيه بزاف ديال الوصفات، وانا ديجا حاطه لكم وصفات في القناه بهذا السكر، يعني شي حاجه مذهله. الى فيديو اخر ان شاء الله.